صلي وسلم على سيدنا محمد. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير، واهلا بيكم في يوميات منال. طبعا اولا كده كل سنه وانتم طيبين، ومعلش بقى بعد غيبه طويله رجعنا. طبعا هو المفروض ان احنا كل سنه وانتم طيبين بقى، رمضان كده خلاص فاضل له ايام بسيطه جدا. بس انا بصراحه قلت بقى هنزل الفيديو بتاع اسبوعيه. طبعا انا قلت في الفيديو اللي عدى الحمد لله ان ربنا كرمه وقام بالسلامه، فكنا عاملين لها اسبوع وكده. بصراحه صورته بقى له فتره، وبسبب يعني ظروف انا مش عايزه بس ايه اديكوا طاقه سلبيه من اولها. الحاج تعبان وكده فبصراحه الواحد نفسيته مش مدياله ان هو ينزل فيديوهات والكلام دوت. فطبعا كل سنه وانتم طيبين بقى بمناسبه دخول رمضان، فقلت انزل لكم الفيديو. وبمناسبه بقى ان اول يعني يعتبر اول فيديو نزلته بعد فتره طويله. عايزاكم بقى بالله عليكم كده كلكم تدعوا للحاج ان ربنا يا رب يتم شفاء على خير ويشفيه ويعافيه كده. تدعوا له كده ربنا يجعل دعاكم مستجاب، لانه هو طبعا تعبان وتعبه يعني تعب شديد قوي قوي. انا مش هينفع اقول هو عنده ايه، بس اللي بتمناه يعني وبطلبه منكم ان انتوا تدعوا له ان ربنا يخفف الامه ويشفيه يا رب، ويجعل شهر رمضان يجي عليه وهو مش تعبان وبيتألم الالام اللي هو بيتألمها دي، ويخفف عنه. ده اللي بتمناه وبترجى منكم ان انتوا تدعوا له. ومعلش بقى ايه كده، انا معلش انا بقول لكم على حاجات يعني بتمنى ان ربنا يستجاب منكم ويكون دعاكم مستجاب كمان عننا احنا. ان هو طبعا تعبان قوي، واحنا بنتمنى ان ربنا يشفيه. طبعا هنا السبوع بتاع ايه احنا بقى عملنا فيه زي ما انتم شايفين كده، عامل رز بلبن. بس محدش ياخد بقى على ايه، على اللي انا بعمله في الفيديو ده، لان انا من هنا مش بركز في الفيديو بصراحه. انا هنا بزعق ملوش لازم اقول لكم انا بعمل ايه. قدامي كتير قوي من ولاد اخواتي وكله موجود والدنيا هيصه، وانا طبعا عايزه اعمل حاجه ايه بالراحه، ان الحاجه ما تبص مني والكلام ده. فكنت عماله ازعق وكل ما يخطر في بالك كنت بعمله. طبعا انا عملت هم 20 كيلو لبن بسم الله ما شاء الله يعني. فانا عملت زي ما انتم شايفين كده، عشان محدش يقول انت اللي بتعملي ده. دول كانوا كام؟ كانوا 5 كيلو رز او 4 كيلو رز. ماشي. فانا عملت ايه، انا سلقتهم الاول. يا جماعه لما نيجي نعمل رز كتير طبعا لمناسبه او لحاجه، زي ما انتم شايفين كده انا سلقته الاول في ميه والحمد لله بسم الله ما شاء الله ما شطش ولا حاجه يعني، على نار هاديه كده وظبطته. وبعد كده جبت اللبن. على فكره كميه اللبن اللي كانت على الرخامه دي مش هي والله، اتضح لي ان انا في شنطه تحت انا ناسياها. وبعد كده كملت حطيت اللبن غلى، وبعد كده نزلت في كل حله، لان انا مش عارفه اعمل حله مش كبيره قوي. ففي كل حله حطيت فيها كميه الرز اللي هتنفع للبن، اللي هو بصوا بالمغرفه كده انا عارفه ان كميه الرز ديت هي هتنفع ايه مع اللبن. على اساس بسهل نفسي ان انا ما اسويش، لو سويت الرز في اللبن هياخد وقت طويل مني، وفي نفس الوقت هياخد كميه لبن كبيره قوي. فاهميني؟ وطبعا انتوا عارفين ان بسم الله ما شاء الله احنا عاملين فوق ال 200 علبه رز. تمام. او 150 يعني هم في الحدود دي يعني من 105 من 155 ل 140. انا مش فاكره بالظبط لان انا عملت 150 في الاول، ورجعت بعد التصوير عملت تاني 45 علبه تاني. المهم عملت طبعا الكميه دي قدامكم اهو زي ما انتم شايفين. حطيت اللبن لما غلب بقى كويس، رحت ضايفه ليه الرز اللي انا كميه الرز اللي انا عارفاه انها تحتاج لللبن. تمام. بعد كده بكون طبعا اللبن انا هقول لكم انا هحط فيه ايه وايه. طبعا بدوب الاول. بصوا الرز اهوت، الرز مسلوق زي ما انتم شايفين كده. انا بفككه من بعضه. انا عملت كميه زي ما انتم شايفين كده اسهل ليكي لو تعملي كميه رز ما يشطش منك وما يبص منك، تعملي تسلقي الاول بعد كده تحطي ضيفي في لبن زي ما انت عايزه. هنا طبعا ده النشا ودوت لبن بتاع دوت كريم شانتيه. اقول لبن ايه؟ كريم شانتيه. انا كنت هحط لبن بودر بس بصراحه ما لقيتش، لان احنا في الساعه دي كانت يعني وانا بعمل كده كانت الساعه 3:30، فجبنا حاجات ونسينا حاجات. فقلت لهم لا ان شاء الله انا مش محتاجه اللبن البودره وكده، وان شاء الله يطلع كويس. طبعا دي نشا، وزي ما قلت لكم الكريم شانتيه بس جايباه بالكيلو مش جايباه اللي هو الباكو. فانا طبعا بدوب الكميه اللي انا عايزاها، بعاير بالمج زي ما انتم شايفين. انت بالمعيار كده بايدك، لان انا مش عارفه اقول لكم مقادير في الرز ده، لاني طبعا انا بحط على حسب الكميه اللي انا ايه واخداها الحله. فاهماني؟ فانيليا ونشا وكريم شانتيه. ماشي. بقلبه كله الاول عشان ما يعجنش، لو دلقته على اللبن هيعجن مني كده. الحله خلاص انا مش عارفه ضفت لها السكر، متهيألي هنا ضفت لها السكر. على العموم هيبان قدامكم دلوقتي، لان انتوا عارفين الفيديو ده بقاله اكتر من 25 يوم. 25 يوم لا
25 يوم، لا بقاله بتاع 15 يوم. حرام، انا مش عارفه عماله الخبط في المواعيد ليه. المهم بقاله بتاع 15 يوم او اكتر كمان. فانا التصوير ده المفروض ان انا بصور كده بعدها ب 15 يوم او اكتر. هنا المفروض ان انا حطيت زي ما قلت لكم الكريم شانتيه والنشا، والمفروض ان انا حطيت السكر. تمام. يا اما هيبان دلوقتي ان انا حطيته ولا لا. المهم انا عملت شويه طلعوا مسكرين قوي وشويه طلعوا مظبوطين، لان انا فعاليات يعني في حاجات كتير ببقى بعملها مش بعرف ادوقها. كنت عماله انادي كل شويه حد فيهم تعالوا دوقوا لي السكر. زي ما انتم شايفين كده العلبه اهيت اللي هي بتاعت اللي ان شاء الله هتتفرق. طبعا احنا متفقين لان الحاج الحاج ما عجبوش الرز بلبن مش عشان طعمه، لا والله. هو قال لي ما حطيتيش زبيب وجوز الهند ليه؟ فاهمني؟ قلت له يا حاج الموضوع الرز التفريق ما بينفعش يتحط عليه زبيب وجوز الهند، لان هو طبعا متعود على الرز بتاع الحاجه فهي بتحط له زبيب وجوز الهند وكده. قلت له لا، حاجه البيت غير حاجه التفريق، لان انا لو حطيت جوز الهند وزبيب، الزبيب عشان ده معمول طبعا من بالليل وهيتفرق تاني يوم اخر النهار، فبيعلم لانه هيبقى بره التلاجة مش في الياته، يعني مش هيبقى في التلاجة وقتي. المهم زي ما انتم شايفين كده بسم الله ما شاء الله عملت الرز الكميه ديت، وبسم الله ما شاء الله رجعت تاني عملت 45 علبه تاني. ماشي. طبعا ده للسبوع زي ما قلت، انا ما قلتلكوش في اول الفيديو ولا قلت؟ انا مش فاكره. المهم طبعا ده للسبوع. دي اول حاجه عملتها كان بالليل. مش اول حاجه والله صدقوا، انا عملت الفشار الاول. خليكم معايا للاخر. في لخبطه في راس الفيديو مش مشكله. طبعا ما حدش ليه دعوه بتعبير وش يا جماعه وباللي انا بقوله، عشان كده انا بتخانق على فكره. المهم دي الكفته. ماشي. دي اللي اتعملت تاني يوم، في لخبطه في الفيديو جامده. دي الكفته اللي اتعملت تاني يوم. ماشي. بصوا بقى البطاطس دي انا عملت، المفروض ان احنا هنحمر بطاطس نحطها شيبسي، لان الطبق هيبقى عباره عن كفته ورز بسمتي وبطاطس محمره. تمام. انا عكست، قلنا طبعا كيلو الزيت ب60 جنيه، حرام كده. ماشي. عشان احمر بطاطس انتوا عارفين هحتاج كميه كبيره قوي. المهم قلت ايه، لا رحت مقطعه البطاطس، غسلتها وعملتها 4/4 زي ما انتم شايفينها كده. حطيت عليها زيت زيتون، وحطيت عليها كركم. ماشي. وحطيت عليها كمون، ريحه كمون كده بسيطه، وحطيت عليها زيت، وقلبت ده كله ببعضه. ماشي. وركنته شويه، وبعد كده رحت ايه حطيت عليه زيت. على فكره هو المفروض ان انت تحط زيت زيتون، بس انا طبعا مش كل الناس هتحب زيت الزيتون زيي، فانا عملت ايه، لا حطيت زيت عادي. ماشي. وحطيته زي ما انتم شايفين في الحله كده، واحط في الصينيه وازق في الفرن تستوي وتاخد لون، وبعد كده اروح مطلعها. بس طلعت حكايه بامانه. على فكره يا جماعه موضوع البطاطس ده حلو قوي لتوفير الزيت، وانك انت يعني طعما حلو بجد. ما تسلقيهاش، انا مخليها نيه وحطيتها نيه في الفرن. طبعا انا صبعت الكفته كده في الاول في السيخ، لقيت السيخ هيشعبط لي ايدي، اتلسعت كذا مره. رحت في الاخر ايه اخترعت موضوع الصاج ده. دي الكفته اللي انتوا عارفينها، انا عملت عليها كذا فيديو قبل كده. دي الفيديو يا جماعه اللي انا كنت ببيعها او كده، يعني المشروع اللي كنت عاملاه في الاول. المهم حطيت ضفت لها توابل، وضفت لها بقدونس. ماشي. وبعد كده بصبعها على خل وميه بصل زي ما انتوا شايفين كده. دي طبعا الكميه في معلش بسم الله ما شاء الله دولت 34 كيلو. بسم الله ما شاء الله، هم مش 35 بس هم 34. ماشي. هتقولي لي ليه 34؟ اقول لهم هي جت كده. ماشي. بسم الله ما شاء الله قعدت يوم كامل اصبع في كفته. ماشي. طبعا انا طول الوقت مكشره، هتلاقوني مغمضه كده لان الشمس فوقيه حمصتني بصراحه يعني. صبعت الاول، بصبع على السيخ وارص كده، كان اسهل لي من ان انا احط السيخ في الفرن، لان بجد بايديا اتلسوعت. انا حتى يمكن في التصوير اللي جاي تشوفوا ايدي تلاقيها مش شعوطه من كل حته شويه. المهم بقى ايه، ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك، عشان ان شاء الله ادعوا لي يوصلكم كل جديد، وادعوا لي ان ربنا يشفي الحاج عشان اقدر التزم في القناه وكمل. يعني ان انا والله كان نفسي انزل فيديوهات كل يوم، لان انتوا عارفين رمضان انا كنت تملي بعمل الروف بالزينه والزرع، واصور لكم قبلها بفتره، واعمل الفول وايه تاني يا ربي، وايه يا رب، والزبادي، والكنافه وكل الحاجات دي كنت بعملها واصورها وانزلها. بس بصراحه يعني اعذروني، هي النفسيه متدمره بجد. احنا بصراحه يعني يمكن عملنا الاسبوع ده الايه، واحنا في حاله يعني ايه مش عايزين نزعلها، لان طبعا اول نونه ليها، وزي ما انتوا عارفين نون ايه بتعتبر مش اختي، تعتبر حفيدتي، قصدي بنتي. فالنونه اللي جت دي تعتبر حفيدتي، فكان مش صعب ان احنا نزعلها.
تمام. وبرده مش عايزين نكسر فرحتها. كان طبعا ظروف الحاج ووضعه مش مستقر، ان كل شويه احنا طبعا هو كل شويه بيروح المستشفى كل يوم للجلسات وكده، فصعب علينا شويه. فحاولنا ان احنا نفرحها برضو. تمام. في ناس كتير ما جاتش في الاسبوع، يعني احنا جبنا امي، يعني يمكن جت قعدت معانا يمكن اقل من، والله ما كملت ربع ساعه، عشان برضو ما تزعلهاش. والحمد لله برضو كان يومها جميل، وعملنا لها برضو كل اللي نفسها فيه. زي ما انتم شايفين كده عملنا كفته، عملنا لها رز، وعملنا لها وجبه اللي هي زي ما انتم شايفين كده كفته وبطاطس ورز تمام. بسم الله ما شاء الله برضو عملنا كميه كبيره. بس بصراحه انا ما صورتش الرز. انا اساسا ما كنتش هصور، اقول لكم الصراحه. يعني انا ما كنتش هصور للقناه بامانه. بس محمد ابن اختي ربنا يا رب يحميه وينجحه السنه دي، ادعوا له ربنا يكرمه في اول سنه، قصدي في اخر سنه في اعدادي، فالمفروض بيحضر ان شاء الله. ادعوا له ان شاء الله يخش ثانويه عامه باذن الله، ربنا يا رب يكرمه. فهو لا يا خالته، حرام يا خالته تضيع يوم زي ده. قلت له انا مش هبقى منتبهه للتصوير حتى، والله لو هتاخدوا بالكم انا كل كلامي والتصوير ده هتلاقوني بناقر مع اخواتي، بناقر مع اللي حواليا، عمال اقول اعملوا وسووا، واخده يعني كل الوقت واخداه، وانا عارفين اللي هو مكشره. مش يعني حتى لو ضحكت بضحك كده ليه، قاعده على اعصابي، فاهمني؟ فطول الوقت هتلاقوني مشدوده. والله انا ما كنت منتبهه للتصوير خالص، فاهمني؟ حتى بصوا شكله مش هتلاقوه مش مدي التصوير اساسا، وهتلاقوا حاجات غريبه بتحصل كده في الفيديو. وبصراحه انا يعني لغايه هقول لكم امتى، لغايه اول امبارح انا ما كنتش هحط زينه، ولا بصراحه كنت ناوي انزل الفيديو دوت. بس بصراحه الحاجه قعدت قالت لي بقول لك ايه، ما تفوليش عليه، واعملوا اللي انتوا بتعملوه كل سنه، وربنا يا رب يجعله في وسطنا. قعدت بصراحه شجعتني، ادعوا له ربنا يكرمه، ما تقعدوش ايه تفولوا. قلت لها والله لا هنزل، ايه رايك بقى؟ يعني حتى يمكن انا لسه والله يعني لغايه دلوقتي كده. انا النهارده المفروض النهارده ليله، ان بكره يبقى 28 ولا 29، انا مش عارفه بكره كام. بكره 28 رمضان، شعبان قصدي. فالمفروض ان انا كنت بعلق زينه قبلها بفتره والكلام ده، بس ما حصلش النصيب يعني. فان شاء الله هعلق باذن الله وانزله لكم، ممكن تنزل يوم الرؤيه باذن الله بعد بكره. طبعا ده اللي خلصنا الكفته. معلش ما صورتش زي ما قلت لكم الرز، ولا صورت العلب. المهم طبعا هنا انا بعمل الفشار، ده كان قبل الرز بلبن، بس طبعا الفيديوهات اتلخبطت. تمام. فهنا بعمل رز بلبن، وبعمل شاي، وبعمل قهوه، وكل حاجه تخطر في دماغكم وانا بعملها وانا واقفه كده. مش عايزه حد يساعدني بصراحه، اخواتي كلهم موجودين، ومعايا مرات اخويا ربنا يا رب يسعدها هند، ومعايا رشا بنت مرات ابن عمي. بجد بجد ربنا يا رب يسترهم ويفرحوا باولادهم. هم اللي ساعدوني من قبلها ب3 ايام بامانه، واقفين معايا وايدهم بايدي. واخواتي طبعا بالنسبه لظروفهم ربنا يقويهم على عيالهم، فهم اللي كانوا معايا طول الوقت بامانه، ربنا يا رب يكرمهم. فانا طول الوقت هتلاقوني بقى جيت بقى ابدا في الحاجه، قلت لهم انا اللي هعمل، محدش ايه، انتوا شوفوا بس اللي بره، وانا ايه هقف هنا اعمل كل حاجه. فهنا بقى اللي عايز شاي بعمل له، اللي عايز اندومي زي ما انتم شايفين كده. فكنت واقفه زي ما بيقولوا واقفه على النصبه بتاعه القهوه دي، بعمل كل حاجه. فطبعا بصوا هنا هتلاقوني بزعق وببس وهس وبشخط، فوالله مش مديه للتصوير خالص. عقبال يا رب ربنا يدي كل اللي محتاج، ويسعد كل واحده، ويراضي كل البنات يا رب، وكل الستات يراضيهم ويديهم يا رب ذريه صالحه. ويعملوا اسبوع زي جميل زي اللي احنا عملناه كده، بس ما يعملوش وهم زعلانين. طبعا انا بعمل لها الفشار. المفروض ان اخواتي يعني قاعدين تحت كده، تحت قدامي كده، قدامي عند الركنه كده مستنيين انا اعمل لهم الفشار، وهم ايه هيعبوا الاكياس والتحف. احنا رحنا عملناها في العتبه. ماشي. عملنا التحف وجبنا الغربال من هناك. دول جم جاهزين، يعني التحف جت جاهزه، لكن احنا طبعا بنعمل اللي هو الاكياس اللي هي بتتوزع ديت، بنعملها على ايدينا. يعني بنعمل الفشار والملبس والحاجات دي كلها احنا بنحطها ايه، بنرصها احنا. بيبقى لها فرحه كده مع العيال والكلام ده، بتبقى لها فرحه. طبعا انا اعذروني على منظر الحله، انا الشعله بتدخن، ويمكن من زمان قوي انتوا عارفين الشعله دي بتدخن، فكان لازم اشتغل عليها، لان الروف انتوا عارفين بيبقى هوا، فالبوتاجاز مش هيزعفني ومش هيشتغل اساسا. مش هنا شلبي طبعا بيغلس، ماشي، عماله اقول لها امشي امشي، مش المفروض ان انت اللي تساعدي.
هي طبعا عماله تاكل وانا عماله انقر فيها اهو. ومحمد بصراحه بص محمد هو اللي بيصورني، يا عيني عمال يطلع على الرخامه شويه وينزل على الكرسي شويه. المهم ان هو في الاخر يعني طلع لنا الفيديو ده، بصراحه ربنا يسعده يا رب. هنا طبعا بصوا بقى ما فيش ولا الحمد لله ولا حاجه اتحرقت مني. والفشار بجد طلعت الحبوب بتاعته حلوه قوي، بسم الله ما شاء الله، طلع كميه كبيره اهو. مش الحله مش شايطه والله، ما تفكروش، ما تبصوش بصوا اهو، مفيهاش اي حاجه محروقه اهو قدامكم اهو. كل سنه وانتم طيبين، وربنا يبلغنا رمضان على خير، ويا رب بالايام اللي داخله علينا بخير دي يا رب يسعدك يا ابويا ويشيل عنك ويشفيك يا رب، ويجعله رمضان سعيد عليك يا رب. معلش انا شايلتكم في الاول هم ايه، وبعد كده بقول لكم الحاج، فبجد بجد اقول لكم ايه، الحاج تعبان بجد، وادعوا له ربنا يشفيه، ربنا يستجاب لكم ويستجاب لنا يا رب كده، ويشيل عنه، ويجي عليه شهر رمضان وهو من غير ما يكون بيتألم، ويكون مرتاح ويكون كويس يا رب. هنا طبعا هنا كده هنا شلبي واخواتي طبعا البنات هم اللي قاعدين دول ببناتهم. انتوا مش هتشوفوا اللي قاعدين معلش لان هم كانوا مش عايزين يطلعوا. هنا هم بيلعبوا بصوا، هنا في الملبس وفول سوداني وبونبوني، والبونبوني الصغنن دوت ماشي، يعني كذا حاجه كده. بصوا زي ما انتم شايفين كده بتتحط في كيس الفشار دوت. بصوا هم في كيس السبوع، كيس الفشار ايه، كيس السبوع بيتحط فيه فشار وحمص وملبس وبونبوني بونبوني وسوداني، وفي حاجه تانية انا مش شايفه كذا حاجه يعني. المهم في النهايه بيدينا النتيجه اللي القرطاس اللي هتوريه لنا شلبي دلوقتي اهو. طبعا الكاميرا بتجري بسرعه طبعا هو الشنطه عندنا بتبقى عباره عن مثلا لو هتودي بنودي شنط مثلا بنوزعها وكده للحبايب، بيبقى الشنطه فيها مثلا 4 اكياس، ومعاه تحفه من التحف دي بونبونيره من الصغننين دول. ومثلا لو الاسره كبيره شويه بيبقوا 2 و6 اكياس 8 اكياس كده بتتوزع على عدد الاسره. طبعا ده المحل اللي احنا اشترينا منه التحف والحاجه اهوت. حبيت برضو انزله لكم زي ما انتم شايفين كده. ده في الغورية، انا مش عارفه اقول الاسم صح ولا غلط. طبعا دي كل التحف اللي عندهم، بس احنا اخترنا اللي هو الانواع اللي نازله جديد. طبعا كل دي حاجات يعني بقى لها فتره، فاحنا اخترنا اللي هو العلب اللي هي عامله زي الصاج دي، شكلها حلو قوي. التحف اللي هي مدور ومربع، وجبنا اللي هم الاكليريك دول طالعين شيك قوي. طبعا كل ده ستايلات قديمه من زمان قوي تمام. فهي ايه اختارت بقى حاجات يعني سيمبل كده صغنونه، بس كانت جميله بجد. هتشوفوها دلوقتي، انا هحاول اجيبها لكم. هي طبعا هي مش هتبان في التحف، بس ممكن اوريها لكم هنا لو بانت. ايوه بصوا الحاجات اللي فوق الرفنوعه الصغنونه دي، الحاجات ديت كل اهو ده كله. دي بقى الستايلات اللي هي نازله جديد، الاكريليك الحاجات ديت اهيت، سنجاب وعربيه وفار صغنن كده وبيبرونه، الحاجات اللي هي حاجات جديده يعني غير الانواع ديت. الانواع دي من زمان. هي قالت لا انا هجيب الحاجات اللي نازله جديد، لان كل ده من زمن الزمن واحنا بنجيبه بصراحه. يعني بسم الله ما شاء الله، انا واولادي اخواتي عرايس دلوقتي كنا بنجيب لهم الحاجات دي، فمش جديده. لكن لآية احنا جبنا لها الحاجات اللي هي ايه طالعه جديد دي يعني. يا ريت بقى ما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك عشان ان شاء الله يوصلكوا كل جديد في يوميات منال وتوته اهو كده. بص انا طبعا بعيد وازيد لاني صاحب المحل قال لي بدل عندي القناه صوري لي وكده. هو محل يعني بصراحه اسعاره كويسه جدا. ولو عايزين رقم التليفون بتاعه او انزل لكم، ممكن انزل لكم الكارت كمان بتاعه. ده لو ما كنتش انا مصوره الكارت هنا عشان انا مش فاكره بصراحه. هنا بقى بصوا بقى الابريق اللي انتوا شايفينه ده طبعا قليل قوي اللي بيعمله. دي بتبقى عباره عن قله بنوديها بتاع الورد، بيعملها زي ما انتوا شايفين كده، يفرق فيها الشمع. دي انا في العيله بتاعتي انا مشهور يعني، انا بكفل باي طفل، بكفي ليه قصدي بقى بهدي اي طفل في العيله ان انا بهديه بجيب له الابريق دوت. بنحط فيه الشمع وبيتحط طبعا الفول، احنا عندنا بنحط الفول دوت. الفول اللي بنمس ده احنا بنبله
وبنحطه كده وبنبيته من بالليل، ونحط فيه اللبريق ونولع الشمع ونسيبه لتاني يوم. بس كل العيله بتحط الفضه. انا بصراحه ما صورتش اللقطه دي، الحاجه بسم الله ما شاء الله لمت لها كده بتاع 200 300 جنيه فضه من اللبريق دوت. دي عادات بتاعتنا يعني في للشعب المصري. لو حد يعني من عندي بيتفرج من الدول غير مصر يعني، احنا عندنا بنعمل اللبريق ده وبنحط الفول ده، وزي ما انتم شايفين كده بنحط ميه، وكل العيله بتجيب فضه، كل اللي معاه فضه بيجهز فضه على قد ما يقدر بقى، كل واحد على قد امكانياته. وبنحط ايه الفضيه هنا للنونه. وبتيجي الحاجه مثلا والدتي، او زمان كانت دايه بقى، الدايه اللي كانت بتولد هي اللي كانت بتاخد الفلوس اللي في اللبريق. طبعا ما بقاش في دايات دلوقتي، بقى كله مستشفيات. فبقت ايه، بقت ام العريس، ام الزوج او ام الزوجه هي اللي بتعمل ايه، بتاخد الفلوس دي. فطبعا امي انا عشان هي اللي بتهز الغربال وكده والكلام ده، فهي اللي خدت ايه الفلوس اللي كانت في اللبريق دوت. بسم الله ما شاء الله كانت بتاع 200 جنيه كده او حاجه زي كده يعني، انا مش فاكراهم قد ايه، بس لمت شنطه حلوه يعني. بنولع الشمع ده وبنسيبه لما يصفى شويه، وبعد كده ايه بنطفيه لما نبقى خلاص. ايه يعني، هو عادات. هتقولوا لي دي عادات غريبه، اقول لكم دي عاداتنا احنا كده. يعني احنا دي العاده عندنا في العيله او بره العيله. احنا عيليات الشعب المصري بيعمل الحاجات دي يعني. انا بالنسبه في المجتمع عندنا، احنا بالنسبه لنا كله بيعمل كده. تمام. هو في طبعا اللبريق دلوقتي اللي هو بيتعمل بالتولي وبالحاجات اللي هي الجاهزه دي. انا عندي ما بحبش الكلام دوت. انا بحب طول عمري ابويا انا طول عمره في العيله بيعمل اللبريق ده لاخواتي ولينا ولاي حد في العيله. احنا بنعمل يعني، احنا بيت بابايا انا هما بنعمل اللبريق دوت. حتى يعني كتير قوي من اللي جم استغربوا ايه ده، اقول لهم احنا عندنا كده ماشي. فانا بجيب اللبريق كده، انا بجيبه يعني. آه طبعا انا بولع الشمع. طبعا الدنيا ضلمه فاحنا مضلمينه عشان الوقت طبعا هيجي لكم في النور، بس ايه في النهار بس هيبان شكله احلى كمان. اهو بصوا اهوت كده نوروا لكم النور، بس طبعا مش واضح قوي اهوت. يا ريت بقى لو عجبكم الفيديو تبعتوا لي كومنتات وتقولوا لي رايكم ايه. طبعا الاسبوع اهوت احنا طبعا ده بالنهار. دي هدوم لولو هي اسمها يقين على فكره، انا نسيت اقول لكم اسمها يقين. هي بنوته وسميتها هي يقين. طبعا يكون لنا عندنا يقين بالله بكل خير ان شاء الله. طبعا اللبريق اهو زي ما انتم شايفين، اسبوع اهو بسم الله ما شاء الله. وزي ما انتم شايفين كده، ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتعملوا لايك عشان ان شاء الله يوصلكم كل جديد. وكل سنه وانتم طيبين.